نهار اليوم صحة عيدكم مسين ونهار اليوم مبروك عيدكم. لاباط تاعي بعد ما ريحت راني نحل فيها. لازم توجور كي تحلو دي صابلي ما تحلوش بلا فارين، ما ترشوش الفارينه. انا ديجا بديت حليت اونتر دو ساشي كما راكم تشوفوا. دونك تحلوها ا 1 دومي سنتيمتر ديبيسور ولا ميم با. اللي يحب الصابلي خشن يدير 1 دومي سنتيمتر، انا درتوها 3 مليمتر ابوبري. دونك نحلو لكم توجور لي ساشي. انا نستعمل هذوما لي ساشي تاع الديول. مازالت عاليه. هاي ليك شوفوا ديجا حليت سنيوه، حليت زوج سنيوات. تسمى هذه لاباط التاليه اللي قعدت لي. دوك نطبع زوج ولا قدامكم ونروح نطيبهم ومن بعد نتلاقاو كي نديروا لا كريم او بيغ تاعنا. لا كريم او بيغ باش نقول لكم دوكا واش حندير فيها. لا كريم او بيغ ديالي كم هنايا عندي لو غو دي كاكاوات، راح نخدمها تكون اون بوماد. ندير ان بو دو سكر غلاس، ندير ان بو دو سكر غلاس وندير معاها حلوه الترك. باسكو علاه حنا حلوه الترك تتوالم بالبزاف مع لو غو تاع الكاوكاو. فوالا شوفوا هكذا هاني طبعت. هذا نرفد هذه منا، لا يستمر لاني نرفدها تتكسر. صافوها غير بالعقل. فوالا هكا نحطو في السنيوات ديالنا. في الطياب ما حاش ياخذ لنا الوقت، حيطيب بوندون 10 مينوت ماكسيموم. بور لا كريم او بيغ من بعد نعاود نولي باش نفهمكم اكزاكتومون كيفاش خدمتها. نتلاقاو من بعد. الخير عليكم الحباب، نهاركم مبروك ان شاء الله. جيتكم اليوم بلا ريسيت تاع لي روس. الوغ نبدا كيما ما والفتوني نخدم ديريكتومون ونمد المقادير او ميم طون. عندي هنايا اون بواط مارغارين تاع 500، راح ندي منها 250، ندي منها 250 ان شاء الله. الاخرى نديرو بها اوتر شوز. نحطها. واش عندنا تاني في المقادير تاع لي صابلي روس؟ عندنا سكر غلاس، عندنا الكاوكاو، عندنا الفلون. كاين اللي يدير الفلون كاين اللي ما يديروش. انا نديرهم هكذا وتجربوها وان شاء الله تعجبكم بالبزاف هاد لا ريسيت. وهكذا نحو 250. لا مارغرين تاعنا راهي بحراره الغرفه. واش نديرو معاها؟ نديرو معاها باكي فلون، ذوق شوكولا بيان سور. quand on dit gâteau russe on parle de chocolat. نزيدو معاها المنكه. انايا هنايا راني استعملت كابوتشينو، نتوما تستعملوا واش حبيتو. تحبوا ديروا جوست لافاني، راني درت قسم غرف يزيد لي اللون بلا ما نستعمل الكاكاو. تحبوا ديروا جوست لافاني ديروا لافاني، تحبوا ديروا عطر الجوز ديروا عطر الجوز. هنايا درت هكذايا. دونك 250 غرام مارغرين، عندي باكي فلون شوكولا تاع 50 غرام، زوج مغارف نتاع سكر كلاصي. ونجو نضربوا المقادير هذوما اون بوماد بالباتور. نضربهم ونولي لكم. هاوليك لو ميلونج تاعنا كيفاش ولا كريمو. نزيدو لهنا قيس زوج مغارف تاع ماكله زيت. واش نزيدو تاني؟ عندي هنايا 3 كوييرا سوب تاع مايزينا. عندي اوسي حبه بيض. فوالا واش نديرو دوكا؟ نعاودو اونكور اون ميلونج ونعاودو نولو. انا ما نصدعكمش بالباتر. هاوليك وين وصلنا هنايا. شوفوا لو ميلونج راهو طالع راهو كريمي. واش ندير دوكا؟ نزيد عندي كاس نتاع كاوكاو مقلي مخلط مع شويه جوز ومرحي. هنا ما نواسيش بالباتر باسكو باش لي كاكاوات ديالي ما يطلقوش المراره. ندير
مغرف تاع خميره جوست باش تعطينا خفه. وندير رشه تاع الملح نتاعي جوني تنساوها لا بانسيت سال، ونخلط هاد لو ميلونج هكذا. ومن بعد نبداو نضيفو في الفرينه. هاوليك سي ان غاتو دو نوتر انفانس لي روس، ملي نشفاو لي روس وكما نقولوا انايا سلطان لي غاتو لي سابلي، حلوه المعجون هذيك اللي تجي متقوبه في الوسط المعجون. راني نديرها لكم ان شاء الله. نديرو الكاس الاول تاع الفرينه كومبلي ونخلطو. مانيش حابه انا لا كولور بلو فونسي بيسك حنديرو لو كلاص الشوكولا ومن بعد دونك جو بريفير من الداخل يجيني ان بو كلير. بصح نتوما سي فوتر شوا. يا في لا ريسيت انيسيال ديروا الكاكاو. انا كون درت لو فلون على بها نقصنا في سكر كلاص باسكو خدمنا بالفلون. الفلون يمدلو من لا تيكستور تاعو تتبدل. نزيد الفرينه تاعي الكاش الزاوج بيان سور نطمو بلا ما نعجنو. راكم تشوفوا راني موجده الكاس الثالث تاع الفارين. لهنا نبدا نخدم بيدي. قد ما تخدموا بلا سباتول لازم تدخلوا يدكم، شيء بديهي. فوالا ما زالت محتاجه الفارينه تاعي. نزيد نكمل نضمها ونعاود نولي لكم. هاي لك العجينه تاعي دوكا بعد ما طميتها. شوف تجي طريه ومن طون ما تلصقش في اليد. دوك واش نديرو نخلوها تريح لو طون دو نيتوايي لو بلان دو طرافاي. تغسلوا مهنتكم اللي درتو بهم الكاطو ويتو ونعاودو نولو ليها. ديك لاباط تاعي بعد ما ريحت راني نحل فيها. لازم توجور كي تحلو دي صابلي ما تحلوش بلا فارين، ما ترشوش الفارينه. انا ديجا بديت حليت اونتر دو ساشي كما راكم تشوفوا. دونك تحلوها ا 1 دومي سنتيمتر ديبيسور ولا ميم با. اللي يحب صابلي خشين يدير 1 دومي سنتيمتر. انا درتوها 3 مليمتر ا بوبري. دونك نحلو لكم توجور لي ساشي. انا نستعمل هذوما لي ساشي تاع الديول. مازالت عاليه. هاي ليك شوفوا ديجا حليت سنيوه، حليت زوج سنيوات. تما هذه لاباط التاليه اللي قعدت لي. دوك نطبع زوج ولا قدامكم ونروح نطيبهم ومن بعد نتلاقاو كي نديروا لا كريم او بيغ تاعنا. لا كريم او بيغ باش نقول لكم دوكا واش حندير فيها. لا كريم او بيغ ديالي كم هنايا عندي لو غو دي كاكاوات راح نخدمها تكون اون بوماد. ندير ان بو دو سكر غلاس، ندير ان بو دو سكر غلاس وندير معاها حلوه الترك. باسكو علاه حنا حلوه الترك تتوالم بالبزاف مع لو غو تاع الكاوكاو. فوالا شوفوا هكذا هاني طبعت. هذا نرفد هذه منا الله يسترنا لاني نرفدها تكسر. صافا غير بالعقل. فوالا هكا نحطو في السنيوات ديالنا. في الطياب ما حاش ياخذ لنا الوقت، حيطيب بوندون 10 مينوت ماكسيموم. بور لا كريم او بيغ من بعد نعاود نولي باش نفهمكم اكزاكتومون كيفاش خدمتها. نتلاقاو من بعد. هامليك لي صابلي روس تاعي طابو شابين، ما تخلوهمش يتحرقوا ولا يتحمروا بزاف. عندي هنايا لا كريم او بيغ نتاعي. لا كريم او بيغ درت دو شوكولا
درت دي شوكولا مع الزبده، دي شوكولا تارتيني مع الزبده. هذا واش درت هنايا، درت لها شويه شوكولا فوالا هامليك نعبزو نعمرو هكذا. هنايا لا كريم او بيغ تاعي زدت لها ديك بيبيت دو شوكولا رحيتهم على بها، راهم كاين هاد لي بوان نوار. نحطو هكذا نكملو نعمروهم كامل، ومن بعد نذوبو لو شوكولا في لو بان ماري ونديرو لو كلاصاج ديالنا. الشوكولا لهنايا ذوبت شوكولا الوجدان اللي خدمت بها، زدت لها غير شويه زيت. هذا ما كان تستعملوا ضاضه ولا الوجدان اللي عندكم، شباطه طارتيني اللي مالفين، ونديروه هكذا برك. نخلو الشوكولا تاعنا تهبط. ما تضيفوا لها والو، كي تذوبوها ضيفوا لها شويه زيت مع التالي. هذا ما كان. دونك هايديك شوفي ولا يبان مليح. فوالا نكمل نكلاصيهم كامل. انا واش حندير، نكمل نكلاصيهم نديكوريهم تشوفوهم ديريكتومون في طبسي التقديم. نقول لكم هكذا صحه فطوركم، ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. لا ديكو نتوما واش تحبوا، انا جيسكا ماتنو مازال ما ديسيديتش كيفاش حنديكوريهم، سي بور سا قلت لكم تشوفوهم مع التالي في طبسي التقديم. نقول لكم لا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم، تابونيو لاشين، بارطاجيو مع لي زامي تاعكم. داكوغ مازال نديروا زوج وصفات ولا ثلاثه ونختموا ان شاء الله حلويات العيد. ابونيو لاشين كما قلت لكم. كاش ما تحتاجوا ولا نو سوم توجور ديسپونيبل سور لي دو جروب فيسبوك، لمة العائلات بالسم يروح السم ولا ريسيت ايكونوميك رابيد، سينو سور انستغرام كويزين ليلى زيان. صحه فطوركم الحباب، والله يفرقنا بلادنا.